من الأمور التي حذرنا منها النبي صلى الله عليه وسلم تحذيرا شديدا وكبيرا وعظيما السحر والعياذ بالله. فذكر النبي صلى الله عليه وسلم للصحابة رضي الله تعالى عنهم: اجتنبوا السبع الموبقات، أي المهلكات، فهي من أكبر الكبائر. وذكر منها بعد الشرك بالله سبحانه وتعالى السحر. فالسحر هذه كبيرة من كبائر الذنوب، والذي يتعامل بالسحر لابد وأن يقع في الشرك بالله سبحانه وتعالى. وقد يسول الشيطان بعض الناس أن يطلب من الآخرين أن يسحروا. النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من تطير أو تطير له أو تكهن أو تكهن له أو سحر أو سحر له. ففي هذا الحديث نفهم ماذا؟ أنه لا يجوز أن تسحر ولا أن تطلب من الآخرين أن يسحروا لك، فهذه كبيرة من كبائر الذنوب التي توقع الإنسان في الشرك بالله سبحانه وتعالى. فيجب على الإنسان أن يبتعد عن السحر ويلجأ إلى العلاجات الشرعية من الرقية ومن كذلك الطب النبوي التي ذكره النبي صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة، ويوقن بالله سبحانه وتعالى أنه يشفيه. فالشفاء بيد الله وحده وليس بيد السحرة. فأسأل الله سبحانه وتعالى أن يشفي مرضانا ومرضاكم، وجزاكم الله خيرا.